بتتخيلوا عمركن 23 سنة وبعده لهلأ في حدا بيقرر شو لون تيابكن؟ اليوم كنت بمحل تياب وشفت بنت قدامي مهضومة عم تختار تياب. فجأة صاحبة المحل بتقلها هيدا اللون ما فيكي تاخديه. أمك دقت لي وقالت لي ما تعطيها غير ألوان رايقة مثل الأبيض، أسود أو أزرق، نقي هيك ألوان، بس هيدا اللون بعدي عنه. والبنت كانت حاملة قميص لون زهر. هون البنت بلشت تبكي، قالت خلص كبرت وما بدي حدا يقرر عني حتى لون تيابي، عن جد أهلي عم بتعبوني بهالحركة. أنا طلعت من المحل وعم فكر، يمكن في ناس بتشوف الموضوع تافه، بس صدقوني وقت ما بتكون حر بأصغر التفاصيل رح يجي يوم وتكتشف إنك ما كنت حر بشي. بتعرفوا شو أصعب شي؟ لما يكبر الواحد ويضلوا يحطوا له حدود بأبسط تفاصيل حياته. الحرية مش بس قرارات كبيرة، الحرية بتبدأ من اختيار لون تيابك أو كتابك أو حتى لون ضفيرك.